السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وات الخواتات مع امينه. كنتمنى تكونوا بالف صحه وعافيه يا رب وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو اليوم غادي نوجد معكم فيه من خليط واحد غادي نوجدوا كيكات فرديين اولا لي كاب كيك. غادي نوجد لي كاب كيك وكذلك هاد الكيكات الفرديين بمذاقات مختلفه بنفس المكونات، سهله وبسيطه كيف كنعودكم دائما. ما تنساونيش من لايك، ندوزو للطريقه مع المكونات، فرجه ممتعه وما تنساونيش من حد لايك. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجو في المكونات كاس العنبه ديال السكر سنيده، كاس لاروب ديال العنبه ديال الزيت، كاس ديال العنبه ديال المغليان اولا المطايب، كاس العنبه ديال الحليب دافي، وثلاثه ديال البيضات، شاصيه ديال الكاكاو المر، وعندي شاصيه ديال السكر الفانيلا، معلقه كبيره ديال الخل مع قبصه ديال الملحه اللي ضروريه، جوج ديال الخمارات، والدقيق يكون خاص بالحلويات من النوعيه الجيده ويكون مغربل كذلك مره من قبل. في بول اولا في الكاس ديال الخلاط الكهربائي غادي ندير البيض، عندي ثلاثه ديال البيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ. غادي نزيد عليهم شاصيه ديال السكر الفانيلا وقبصه ديال الملح، وغادي نزيد معهم كاس ديال السكر سنيده، كاس العنبه ديال السكر سنيده، وغادي نطربوا المكونات كلها مزيان، يا اما في الكاس الخلاط الكهربائي اولا بالطراب الكهربائي اولا بالطراب اليدوي بحال كي درت انا غادي نطربهم غير بالطراب اليدوي. دغيا البيض غادي يطلع معنا، غادي ندوبوا هذاك السكر سنيده مع البيض حتى كيطلع لنا البيض وكيولي الخليط ديالنا اللون ديالو فاتح. ومن بعد غادي نبدا نزيدو في الزيت تدريجيا. الزيت كيف قلت لكم كاس لاروب ديال الزيت، الزيت كاس العنبه، العبار دائما كنعبروا بكاس العنبه. غادي نبقى نضيف الزيت تدريجيا على شكل خويط على الخليط كيف كتشوفوا معايا حتى كنضيف هذاك الزيت كله وانا كنخلط في نفس الوقت. من بعد غادي نزيد عليه كاس العنبه ديال الحليب يكون دافي ما يكونش بارد، لحقاش الجو شويه بارد، الحليب من الاحسن اننا ندفيه. وغادي نزيد عليهم كاس ديال المغليان، كاس ديال الماء طايب، الماء كيف كنعمرو اتاي يكون كاس عامر ديال المغليان. ومن بعد غادي نبدا نزيد الدقيق من بعد ما نكون دخلت الزيت الحليب والماء في الخليط. غادي نبدا نضيف الدقيق تدريجيا كيف كتشوفوا معايا. الدقيق يكون من النوعيه الجيده خاص بالحلويات ونكونوا مغربلينه مره من قبل ونعاودوا نغربلوه فوق من الخليط. كنبقى كنضيف الدقيق تدريجيا بشوي بشوي وانا كنخلط وكنخلطو مزيان باش ما كيبقاوش لينا هذوك الحبيبات ديال الدقيق في الخليط، وكنزيدوا الكميه الاخرى ديال الدقيق بشوي بشوي حتى كنحصلوا على الخليط ديال الكيك اولا القوام ديال الكيكه. كيف نعرفوا ان القوام ديال الكيكه ما كتكونش ثقيله بزاف وما كتكونش خفيفه بزاف. المهم غادي نبقى نضيف هنا في الدقيق تدريجيا بشوي بشويه كيف كتشوفوا معايا وانا كنخلط في نفس الوقت. من بعد غادي نضيف الدقيق وغادي نضيف الخمارات، جوج ديال الخمارات اللي يكونوا فئه 8 غرام، ونغربلهم حتى هما فوق من الخليط. ضروري تغربلوا لينا فوق من الخليط باش ما كيبقاوش لنا هذوك الحبيبات ديال البيكين باودر اولا هذوك الحبيبات ديال الخميرات الحلويات ما يبقاوش لنا في الخليط. كنبقى نخلط بحال هكا في الكيك ديالي حتى كنوصل كيف قلت لكم على القوام ديال الكيك. كنبداو كنكتبوا الرقم 8 فوق من الكيك وما كيطيحش بسرعه. غادي نستمر بنفس الطريقه وكنزيد في الدقيق وكنشوف واش القوام هو هذاك ولا مازال. كيف قلت لكم حتى غادي نضيف كميه لا باس بها ديال الدقيق، تقريبا واحد 2 كيسان ونص حتى ل3 كيسان ديال الدقيق، على كيبقى الدقيق على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي نتوما مستعملين. انا ما كنبغيش نذكر لكم الدقيق بالضبط لحقاش كل وحده والنوعيه اللي كتستعمل، كيبقى داكشي على حسب النوعيه اللي كتستعملوا نتوما. كيف قلت لكم هما اللي غتحكموا في الخليط ديالكم اولا في القوام ديال الكيك ديالكم. وكاخر حاجه كنضيفوا كيف قلت لكم الخمارات، ضروري تغربلوا حتى هما فوق من الخليط. اي نواشف اولا داك كنغربلوهم ضروري تغربلوا باش هكا ما كيجيوناش هذوك الحبيبات في الخليط ديالنا. وكاخر حاجه كتبقى هي معلقه كبيره ديال الخل اللي كنضيفوها في الاخير، كنضيفوها على الكيك، هي اخر حاجه كيف كتشوفوا معايا. وغادي نخلطو. من بعد غادي ناخذ هذا المول ديال السيليكون. انا عندي هذا المول ديال السيليكون كيف كتشوفوا معايا فيه القطع مفرقين كيف كتشوفوا معايا فيه بحال هكا قطع ديال الكيك. غادي نعمر اول حاجه جوج ديال القطع اولا جوج ديال لي ميني كيك بحال هكا يكونوا بنكهه الفانيلا عاديين. من بعد غادي نضيف في النكهات. بالنسبه للنكهات نتوما غادي تفننوا في النكهات اللي بغيتوا تضيفوا. انا غادي خديت هنايا كميه من الخليط ديال الكيك وزدت ليه القشره ديال البرتقاله اولا حكيت عليه واحد الليمونه كيف كتشوفوا معايا.
باش هكا كيجيني في هذا الكيك المذاق ديال البرتقال وكيجي لذيذ بزاف. كنوعوا المذاقات من خليط واحد، ممكن نديروا اي مذاق بغينا، ممكن نضيفوا هذه النكهه ديال البرتقال، ولكن انا كنفضل اننا نضيفوا القشره ديال البرتقال وما نضيفوش النكهه ديال البرتقال حيتاش مصنعه. اللهم نبقاو في الطبيعي. انا كيعجبني اننا نضيف فقط القشره ديال البرتقال، كيبقى بحال هكا كيف كتشوفوا معايا في الخليط هذاك ديال القشره ديال البرتقال، وكتعطي واحد المذاق زوين بزاف وطبيعيه. غادي نعمر بحال هكا حتى هو جوج ديال القطع من هذا الخليط، غادي ندير انا جوج كيف غتشوفوا معايا. انا عندي هذا المول. بالنسبه للناس اللي ما توفرش عندهم هذا المول، ممكن تاخذوا غير هذوك القوالب ديال لي ميني كيك، راه متواجدين في الاسواق كيديروا درهم درهم ونص، هذوك ممكن تستعملوهم. انا عندي هذا كيف قلت لكم هذا المول غادي نستعملوه، وانتم كيبقى لكم كامل الاختيار. ومن بعد خديت الكميه اخرى من الخليط كيف كتشوفوا معايا، خديت غير واحد الثلث الثاني ديال الخليط، ما خديتش كله. ضفت ليه هنايا الكاكاو المر، معلقه كبيره ديال الكاكاو المر او لا شاصيه ديال الكاكاو المر، وعمرت منه حتى هما، خلطت مزيان وزدت معاه معلقه الحليب. ما تنساوش انكم الا ضفتوا الكاكاو ضيفوا معاه معلقه ديال الحليب باش هكا كيبقى لنا الخليط في نفس القوام. وضفتو حتى هو، عمرت منه جوج ديال القطع. ومن بعد بقى لي الخليط ديال الفانيلا وكذلك ديال الكاكاو المر، ودرت بحال هكا هاد بحال هكا هاد لي كيك الكيكه الرخاميه حتى هما درتهم معلقه من كل خليط كيف كتشوفوا معايا. وهالمول ديالي، المول ضروري ندهنوه بالزيت اولا بالزبده ونرشوه بالدقيق. وغادي ندخلو دابا الفران يطيب على 180 درجه، نشعلوا عليه من التحت حتى كيطيب. عاد فاش كنشعلوا على الوجه باش كيتحمر، وراه كياخذ تقريبا طياب ديال لي كاب كيك بحال. من بعد رجعت للخليط اللي عندي اللي شاط ليا بحال هكا، وزدت ليهم شويه ديال الدقيق، تقريبا واحد معلقه صغيره ديال الدقيق على حساب الخليط اللي غيبقى لكم نتوما. المهم تزيدوا شويه ديال الدقيق حتى كيولي لنا الخليط ثقيل في كلشي المذاقات. رجعت هنايا ودرت لي كاب كيك، كل مذاق درتو بوحدو كيف كتشوفوا معايا، كل مذاق درتو بوحدو في لي كاب كيك باش حتى هما كتبقى كل وحده والنكهه ديالها. وكذلك غادي ندير كيكه كاب كيك بالفانيلا، كاب كيك بالبرتقال، وكاب كيك بالكاكاو المر، وكاب كيك كيكه رخاميه. كيبقى لكم نتوما الاختيارات وعلى حساب المذاقات اللي استعملتوا نتوما. من بعد ما غادي نعمر هذا المول اللي عندي ديال لي كاب كيك، غادي نديرهم في الثلاجه، لمده ساعه، ولا نديرهم في المجمد تقريبا واحد ربع ساعه. ضروري لي كاب كيك خاصهم يبردوا. من بعد ما بردوا ليا لي كاب كيك غادي نخرجهم وندخلهم الفران اللي كيكون سخون. ضروري لي كاب كيك يدخلوا الفران سخون، شعل عليهم من الفوق ومن التحت، وكنديرهم كيطيبوا. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، انا زينته بحال هكا بلي بيبيت شوكولا اولا الشوكولات ديال الكوكيز. وهذوك اللي ما درتش فيهم شوكولاته الكوكيز درت لهم السكر سنيده كيعطيهم واحد القرمشه وواحد اللمعه من الفوق ديال لي كاب كيك، كيجيو رائعين بزاف. نتمنى انكم تجربوهم. وكيف قلت لكم تشعلوا عليهم فران من الفوق ومن التحت حتى كيطيبوا لنا تقريبا واحد 10 حتى ل 15 دقيقه. من بعد كنخرجوا من الفران، كيجي المنظر ديالهم رائع بزاف وناجحين 100%. وبالنسبه للتزيين كيف كتشوفوا معايا، من بعد ما خرجت لي كيك ديالي من الفران، التزيين كيبقى على حسب الاختيار وداكشي اللي متوفر عندكم. بالنسبه لهادو بنكهه الفانيلا زينتهم انايا بشويه ديال ناباج وشويه ديال الكاوكاو محمر مهرمش. وهادو اللي بالنكهه ديال البرتقال زينتهم بالمربى المشماش مع شويه ديال الكوك. وبالنسبه لهذوك اللي بالشكلاط راه اكيد زينتهم بالصوص ديال الشوكولاته وشويه ديال الفيرميسيل الاسود. والاخرين اللي رخامين كنخليهم بحال هكا، المنظر ديالهم رائع بزاف. ولي كاب كيك مزينين راسهم براسهم. كنتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم وتجربوا معايا هاد لي كيك اللي من كيكه وحده نخرجوا عده مذاقات نجربوهم للوليدات، وكيجيو رائعين وخفافين ورطبين ورائعين بزاف. ننصحكم انكم تجربوهم. ماشي ضروري انه يكون عندكم المول اللي عندي، ممكن ديروا اي لي ميني مول ديال لي كيك ديروهم نتومايا، اولا ديروها في مول كبير، كيبقى لكم الاختيار. كنتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تبخلوش عليا من لي لايك. لاول مره كتشوف القناه ما تنساش انها تشترك في القناه وتفعل الجرس باش هكا يبقى يوصلها كل جديد. بارطاجي الفيديو مع الاهل والاصدقاء وفي مواقع التواصل الاجتماعي فضلا منكم وليس امرا. كنشكركم بزاف على حسن المشاهده وحسن المتابعه وعلى اللايكات ديالكم وعلى التعليقات الرائعه ديالكم اللي كتحفزني وكتحمسني اكثر واكثر. كيف كتشوفوا معايا لي كاب كيك اللي درت عليهم السكر كيجي ديك القرمشه الفوق ديالهم رائعه يا سلام، وكتعطيهم واحد المنظر زوين. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم وتكونوا استفدتوا منه شي حاجه ولو بسيطه. استودعكم الله والى فيديو قادم. دمتم في رعايه الله وشكرا على حسن المشاهده. وقبل ما تخرجوا ما تنسونيش واحد اللايك. استودعكم الله بسلامه.